عليكم. اليوم حاب نحكي لكم على les kiosques commerciaux stade تاع تيزي وزو. راكم تشوفوا هذا un exemple يعني يبيعوا فيه les sandwichs. Voilà، دوك نزيدو نشوفو واحد اخر، هذا واحد اخرين. داروهم faïence décorative normal، زادوا لهم ملاح normal. هكذا هادو شفتهم هكذا في des stades هكذا يخدموهم. Voilà، ندخلو لواحد منهم تشوفو la tuyauterie. تبيعو تفرجو الماتش. هذا ال locaux technique تاعهم. يخدموا هنايا. Voilà، ومن السطاد، السطاد طلعوا الفوق شوفوا اذا كاينين الفوق ولا ما كاينش. او كاين même هنا الفوق. جيب ساندويش، قرعة كوكا، وتخرج لهنا تشوف الجمال هذا.